رمضان مبارك، ان شاء الله ربي يوفقنا جميعا باش نصوموا رمضان. نسال الله ان يبلغنا رمضان، نسال الله ان يوفقنا لصيام ايامه ولقيام لياليه. ورسالة نعطيها للمرضى اللي كانوا صايمين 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 وهذه السنة ما صاموش، ما يقدروش خاطر مرضى، او نقولوا ربي يشفيهم، ولكن ايضا ما يتقلقوش. كي يخرج يخرج هذيك الفديه، الصدقة هذيك، صدق فلاس امن سامن يوزا كيف كيف، معناتها ما كانش خوف، خاطر الناس يحبوا رمضان بزاف. يقول لك صايم 40 سنة والسنة هذه ناكلهم خاطر مريض، normal، ما تحزنش، خاطر اذا سلب الله ما وهب اسقط ما اوجب. ما تحزن ما والو، حافظ على رمضانك بقدر المستطاع. ما قدرتش، ربي قال في سورة البقرة الآية 185: يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر. واللي صاموا كاع الأعوام اللي فاتوا، هالسنة ماتوا، ما يصوموش خاطر ماتوا، ربي يرحمهم وربي يحفظكم، آمين، والحمد لله رب العالمين.